عسلامة. عسلامة، يعيشك. منين جيتنا؟ والله من عند راهم. مرحبا. بيك، عايشك. قلت لي عندك موهبة اللي هي؟ انا نكتب شعر، نكتب على البلاد، على العباد، على التصور. وقتاش تكتب شعر؟ والله انا ناخذ قصة مستوحاة من الواقع ونكتب عليها، ما نكتبش كما جاء، يعني كل حاجة نكتب ناخذها نكتب عليها. نكتب اي. عربية ولا دارجة؟ دارجه، دارجه مكسرة شويه. عندنا شوية على البلاد باش نحكي على شيء صاير في البلاد. نقولها: معلاش بلادنا صارت حزينه، جميع الناس فيها تبكي، اللي راكب على ظهر سفينة وتارك اهله وماليه، واللي مطياش بقاع تركينه مواس الفقر تقطع فيه. القرا تعلم، القرا تعلم وقال لحنينه، وجرا وجرا وحفات ساقيه، اليوم قاعد يتألم حسرة في قلبو دمعة في عينيه. ما ننسو شوارع المدينة، كل شارع لي علاش نحكي عليه، ما كذبناش، هذا حقيقة وهذا شيء نشوفه فيه. عندكش حاجة أخرى تسمعنا؟ على البلاد زادة نقول لهم: تونس راي بلادنا، تونس راي بلادنا، هالكلمة ما تنسوها، عايشين منها وفي ترابها، علاش بدنا نهدوها؟ خلونا نعيدوا شبابها، خلونا نعيدوا شبابها، ومن ايامنا نعطوها، غدوة تزهى الوانها ودموعنا ننسوها. تونس راي بلادنا، هالكلمة ما تنسوها. عندي زادة نخدم على فلسطين، نخدم على برشا حاجات. نقولها على فلسطين: من غزة لفلسطين، من غزة لفلسطين، للقدس المدينة، عكا نابلس والخليل ورام الله الحزينة، يافا حيفا والجنين آريحة منسينا، هذه بلادنا فلسطين، هذه أراضينا، ما يردنا صوت البارود وما تردنا صاينا. من غزة لفلسطين، من غزة لفلسطين، للقدس المدينة، عكا نابلس والخليل رام الله الحزينة، يافا حيفا والجنين آريحة منسينا، هذه بلادنا فلسطين، هذه أراضينا، ما يردنا صوت البارود ولا تردنا صهاينة، هذه بلادنا يا يهود، هذه أراضينا. كتبت زاد، عملت تحية لأطفال غزة والشيء اللي يصير فيهم، قلت فيها: تحية إليكم يا أطفال غزة، محبة مودة وأخرى معزة، تحية لمن قال للظلم لا وصد عدوا برمي الحصى، سلام لشعب، سلام لشعب أراد الحياة وظل جدارا في وجه الطغاة، قالوا نعيش ونحيا هنا، غزة إلينا ونحن لها، سلام إليكم من أرضنا، سلام الأحبة عند اللقاء، وشكرا. وقتاش كاتبها القصيدة على فلسطين؟ وقتاش كتبتها؟ أنا كنت نتفرج في مقطع ولا حاجة نكتب عليها directement، ما من غير مش بعد ساعة، بعد شهر، بعد ساعة، مو توقت الحاجة هذيك في مخي، بعد أنا نتقمص ونكتبها. علاش ما عملتش كتاب؟ والله باليد ما نكتبش الحق، خاطر أنا كتاب يطلعوا يعني. ما لقيتش الحق شكون يكتب لي حتى، خاطر أنا نجم تقول لي الشعر عندي في مخي، ما نجمش باش نكتب، نضيع يعني. لا، ما فهمتنيش، مش انت اللي تكتب، تملي على شكون هو اللي يكتب معناها تطلعوا في ال publinet ولا؟ والله بحكم اني بعيد وواحد، ما لقيتش شكون معايا، يعني باش شكون يقف معايا ويوريني ويدعمني ويوريني برشا حاجات، وبعيد يعني بحكم بالنقل بركة نتعب وواحد، فهمت؟ وبقى كل شيء نكتب عليه البنات، اي حكايه، اي حكاية الصوت. بنات. اي. اعطيني حاجة على البنات. هذيك هذه انسانه بنيه عجبها واحد، يعني شافها عجباته، فهمتني؟ لم كنت من بعد صدقت. مش عليك انت يعني. لم كنت من بعد صدقت. هذا صاحبي حكايه. تبعتك انت ولا على نفسك؟ لا، هذا حكاها لي صاحبي، قال لي راني مشيت لبنيه عجبتني وكذا وكذا. لم كنت من بعد كبرت عليه، فهمت؟ عاد ايش يقول فيها؟ قال لي نحبك تغزل لي بها. ايش يقول فيها؟ يقولها: العيون الشهل والحاجب مقدود، العيون الشهل والحاجب مقدود، الشفة خمراء والخدود عنقود، شعرها بالخصلاء عكتفها مسنود، عشقتها بالثنيا عشقي لها منشود، حسبتها زهراء غيرها الورود، جاوبتني بالحقراء، حقراتها هي، جاوبتني بالحقراء والباب المسدود، نقولها يا طفلة محال ليك نعود، دنيا دوارة والحقرة ليها حدود، تشيب الخصلاء ويذبل العنقود، تبكي بالدمعة ويظل ايامك سود.